تفضلي، شو مشكلتك اختي؟ دكتور انا مفاصل توجعني، اريد اسوي تحليل، البارحة مفاصل توجعني. طيب معناها تمام، اخذتي دواء شيء؟ ايه دكتور، اخذت بارون، بارون اخذت. بس ما يعني استفدت. وجع بالمفاصل عم بيصير. ايه وجع مفاصل، وجع. ايمتى بلشت معك؟ والله يا دكتور بلشت معي من يومين، واخذت دواء بس ما استفاديت. اريد اسوي تحليل. تحليل دكتور، تحليل. تمام، بدك تعملي تحليل، تمام، okay. لا، التهاب مفاصل طيب دكتور. فهمنا، بدك تعرفي السبب. ايش بيك دكتور، ليش شو بك؟ لا لا ما فيني شيء، ما فيني شيء، خلص رح اعمل لك تحليل. لعبت تايكوندو انا. طيب دكتور انا عندي التهاب مفاصل يعني توجعني كلش. لا ماني معصب، خلص حاعمل لك، حاعمل لك دكتور شنو هاي الحركات؟ تسوي حركات بوجهك؟ لا ما عم جاملك انا، عادي يعني ما عم بعمل شيء. لا والله تسوي دكتور، شنو هاي؟ ايه دكتور من يومين عندي التهاب مفاصل. خلص فهمت انه عندك التهاب مفاصل. ترى انا مفاصلي وجعتني. دكتور انتم الدكاترة كلش اخلاقكم سيئة. من وين طلعتي لي انت؟ من وين جاي؟ انا اشتغل بالبوصلة، نجمع اشتغل بالبوصلة؟ ايه اشتغل بالبوصلة. اشتغل بالبوصلة. ايش بيك دكتور؟ ايه طيب okay طيب. شنو هاي دكتور؟ خلاص. والله بضربك. ايه بتنضرب والله دكتور. لابد منه. دكتور والله بضربك. ايه هاي جديدة دكتور. ايه شنو؟